ما بحبش ازور اختك وجوزها، بحسهم ان هم بيتنططوا عليا بفلوسهم. اتفضلوا عندنا في الفيلا الجديده بتاعتنا. جوزي لسه مترقي وجاب لنا الفيلا دي. جميله ما شاء الله. هو انت لسه قاعد في الشقه بتاعتك القديمه دي؟ اه لسه. جوزي الحمد لله لسه جايب لي عربيه جديده تحفه. مبروك يا حبيبتي. انت لازم تجيب لها عربيه عشان ترتاح ولا ايه؟ اه اكيد ان شاء الله لما ربنا يكرم. ما تجرب تغير شغلك، 30 سنه مش عارف تجيب عربيه ازاي؟ عارفه مين اللي عنده 30 سنه؟ اخو عمر، ما شاء الله، ومعاه فاتك ده. ما تزعلش يا حبيبي. هم صح، كنت تتجوزي واحد زي اخوه مش زي انا. هو في زيك انت؟ انا بحبك انت بس اكيد بتقارنيني بيهم. خالص. انت بتسعى وانا واثقه ان ربنا هيكرمك. كده كده بسعى وبشتغل وربنا هيكرم واجيب لك اللي انت عايزاه. ولو ما جبتش انا بحبك انت. عايزه اقولك ان هم لسه متخانقين عشان هي اكتشفت ان هو متجوز عليها. اتجوز عليها؟ انا عمري ما اعمل فيكي كده. عرفت بقى انا بحبك ليه؟ جوزك طلع جامد اهو. انت هتصدق نفسك؟ انت لسه متجوز عليا، هو احسن منك بكتير. مش بالفلوس. مش بالفلوس. مش بالفلوس. مش بالفلوس.